قلت للعراق ما انت بعيد، انت العين واقرب من جفنها انت، وما انت غريب، انت الوالد اللي يحضن بديه ولاده وبنته، وما انت وحيد، انت الشعب كله بشيحته وسنته. من هو اللي قال لك ناسيك؟ هم ينسى القمر وقته، لو نبض القلب يتنكر الدكته، بس عشقك عشق مفضوح وعشق الناس كلها مساتر وسكته. صرت انت سبت وبرقبتي يهودي، هم شايف يهودي يجوز من سبت؟ انت الفارس اللي يسبق هبوب الريح وما ظن خيل سابقت، وانت اللي يرحم ترابك كحل العين ودول ما شفت علت، ومن طينك نحن جفوف المعرسين، وكل اصبع فرح من طينتك طقته، وانت الريحة ترابك ترد الروح هيل وزعفران وعنبر بشمته، ومثل تراب قاع عقبال بين تراب يرحم للصلاه من طينته تربته. انت ينام بيك المرتضى الكرار ابو الحسنين التلوذ الناس كلها بشارته وبخته، وانت ينام بيك بكربلاء حسين الما بايع الطاغ ودنق رقبته، وانت اللي بيك ظلت شارة العباس لما انطاح دنق للفرات وباسم شفته، من طلعت منك يوم طرني البين قلبه وياي ما جبت، اثاريني نسيته هناك عندك قلبي أمنته، شتلت بجرف دجل الخير ويسباح الشواط شربك تبته، وامتد عروقه بوسط هيج القاع ومن ماي الفرات ودجل عمته، ولما صار ينقل جدمة بين الناس أخذت وياي للكاظم على الشباك زورته. صح هسه أصبحت من وطن نيدرلاند هولند الهوية وشعري جللت، وصح تأقلمت ويا الغرب فدنوب وصرت ماسخ مثلهم والملح عفت، وصح قمت رطن رطنهم لما يرطنون ولسان العرب بالأعجم كسرته، لكن مدري شنه يصير بي من يوم طاريك أحس أنك دف تموز وسطشته، وثارين مثل طبع النخل لو طال يرجع للأصول وتنحنش عفته، العالم نسى يوم 11 من أيلول صارت بيك سالفته، ناس تقول لازم نحتويه ونشفط البترول ونعوض الراح ونسرق بركته، وناس تقول لازم هالحصار يدوم، وناس تقول لازم تنزع أسلحته، وناس تقول خطية أطفاله ماتوا من الجوع، وناس تقول حلو يا ما حمد ربه وشاكر نعمته، وانت بين هذا وذاك صاير شبح لليرمون، وياه القام ضدك سدد تفكته، شيل انك حلو والدول منا تغار، ما عدهم اللي عندك من مجد نلته، انت اول وطن ادم وضع جدمه عليه وقال يا الله ولنك وصله من جلد، وانت اول وطن حب النبي ابراهيم ودعا ربه يصونه برحمته وحسته، وانت اول وطن مرسى السفينه نوح ونبي ايوب ناخذ بيك راحلته، وانت اول وطن علم العالم ابجديه ويكتب تاريخ، وانت اول وطن قانون سننته، وانت اول وطن قالت للشمس يما صباح الخير ولو رادت تمسي يم قبته، وانت اول وطن ما تشبه الاوطان ما ادري شلون ربك خالقك سبحان رب شلون صورته العراق وبس علينا يلوق، واحنا اللوق لما يحل وقته، عراق المال والابطال كل الناس واصفته، دول اهل الغدر من عندك الشردو ياهل طاح منهم ما اجوا عنده، كان جيبك مو شلك لما العربي ينخوك عزيز المال هيك وهيك طشرته، شو لما انتحت ما حد اجاك وقال عد عيناك، وانت جروحك ينزفن مثل دمع الشمع سكته، وبقيت وحيد مدم بساحه الميدان واطفالك عليك بصفك ينوحون، وانت تون ولا مثل قبل مذبوح، وانت توجيت على جرحك قمت ما اهتميت، خاف الشامت يشوفك طريح ويشتفي بشمته، طبع بيك المكابر اكبر من الاه واكبر من غدرهم يا بقت لفته، كم غازي بغازي المر عليك وزال وتكنس السنين مقبع بذلته، صفوا بالمزبله ويلعنهم التاريخ وكل ذول الغزاة اشخاص راحوا، والبقيت انت تراب بلادنا يرفض اجدام الاجنبي والغازي والمحتل، تراب بلادنا بس انبياء الله زحكت. فاصل ونعود لمواصلته، اعطيك على الاقل فرصه ترتاح. شكرا.
فاصل قصير نعود بعده لمواصلة حوارنا مع الشاعر العراقي عباس تشاف. طبعا